بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلبة وطالبات الثانوية العامة، أهلا بكم من جديد في المراجعة الثانية من مادة الفيزياء لغات. معكم مستر عبد الحميد العدلي، مقدم مادة الفيزياء بتلفزيون اليوم السابع. تعالوا نبتدي على طول في الأسئلة. Number 1, the charge carriers in semiconductors are. the charge carriers في السيميكوندكتور هتبقى ايه؟ أكيد انتوا عارفينها، both free electrons and holes. طب تعالى كده number 2, two spherical black bodies X and Y are identical. If the temperature of body X is greater than the temperature of body Y, then the ratio of the total radiation energy of body X to that of body Y is. السؤال ده مهم جدا جدا، وانت بتحل السؤال ده تبقى فاهم اللي انا هعمله دلوقتي. ده الراديشن انتنسي جراف بتاعنا مع الويف لينس. حضرتك هتيجي التمبريتشر بتاعتنا مثلا 6000 كلفن اللي هي موجودة عندنا في الكتاب اللي هي زي الصن، ونبتدي نشوف كده اللمدة ام هنفترضها اللمدة ام 1. نعمل جراف تاني لتمبريتشر اقل، هتلاقي ان اللمدة ام 2 زادت ومثلا 5000 كلفن. طيب الريليشن ما بين اللمدة ام والتمبريتشر، لو حد خد باله التمبريتشر لو قلت اللمدة ام زادت، اللي هي الماكسيمم ويف لينث كومباني او الماكسيمم انتنسي اوف راديشن كومباني ذا ويف لينث. طيب تعال نشوف كده، لو انا جيت وقلت لك الراديشن انتنسي مع التمبريتشر هتبقى دايركتلي، لكن اللمدة ام مع التمبريتشر هتكون انفيرس. طيب انا طالب ايه؟ طالب الريليشن ما بين الراديشن انتنسي والتمبريتشر. طب انا بجيبها منين؟ الاريا اللي تحت الجراف. بص حضرتك كده، ادي دي الاريا الاولانيه اهي، كل ده الاريا الاولانيه. طب والاريا الثانيه اهي، ادي الاريا الثانيه. فعلا دايركتلي يا مستر. وبالتالي انت حضرتك عايز التوتال راديشن انتنسي لاكس اكوردنج لواي. طب هو مين اكبر، اكس ولا واي في التمبريتشر؟ ده اكس اهو، اكس هو الاكبر. طيب اكبر يبقى انا خدت الكبير على الصغير اللي هو واي، وبالتالي هكون greater than. طيب تعالى كمل. لو حد خد باله، هي الاسئله المقاليه اللي انا مجهزها لكم في المراجعه الثانيه اللي ممكن بتسهوا عنكم بتنسوها، الاسئله السريعه كده. انا مش عايز تستخدم الورقه والقلم وكالكوليتر ولا حاجه، ده انا عايز اسئله سريعه كده، اللي هو الجزء بتاع النظري اللي هتبتدي تشتغلها. فالفيديو ده مهم جدا جدا لحضراتكم. The opposite diagram shows an excited atom in the energy level E1. So which of the following sentences clarifies the required condition for achieving stimulated emission from this atom? أنا عندي هنا elapsing the lifetime for atom in the level E1, the collision of a free electron of energy E1 minus E0 with the atom, fall of photon of energy E1 minus E0. تفكر كده، the collision of another excited atom in level E1 with this atom. عشان انت حضرتك عايز تعمل stimulated emission، طبعا بيجي ازاي؟ بفوتون بينزل على الاتوم، يبقى fall of photon، وبالتالي الاجابه fall of photon of energy equal the energy difference، يعني الدلتا اي هنا هتبقى equal E1 minus E0. مهم قوي يكون الانرجي ديفرنس ما بين الاثنين، اللي فوق ماينس اللي تحت، ده مهم جدا. نمبر 3. نمبر 4. In Compton effect when a photon of short wavelength hits a free electron. ايه اللي بيحصل؟ تعال نشوف كومبتون كده. بيكون عندي الكترون فري. كلمة فري الكترون معناها ان الفيلوسيتي بزيرو، بزيرو. طب لو جبنا فوتون وخبط هنا فيه، ادي الفوتون، ايه اللي بيحصل؟ الفوتون، ادي الفوتون انرجي بيحصل لها ايه؟ الاي ايكوال اتش نيو، بس بتقل، ممكن اسميها اي 2. طب الاي اي 1 اتش نيو، لا دي بتكون الكبيره. طيب حد خد باله من الويف لينس؟ ما احنا مش بنرسم دي منظر كده، ادي الويف لينس. طب والويف لينس هنا؟ لا الويف لينس زاد، اللي هو المسافه بين الكريست والكريست، هنا الويف لينس بين الكريست والكريست. طب الالكترون، لا الفيلوسيتي بتاع الالكترون بتزيد بقى، الفيلوسيتي بتاعته بتزيد. وبالتالي تعال نشوف هو بيسال على ايه. In Compton effect, when a photon of short wavelength hits a free electron, the mass and the volume of the electron changes. الماس بتاعت الالكترون عمرها ما بتتغير. Speed and the mass of electron changes. الماس قلنا ما بتتغيرش، السبيد ماشي زادت، increased. Number C, the speed and the wavelength associate with the motion of the electron changes. speed زادت والويف لينث associate. أول ما تشوف كلمة associate دي لامدا equal h على ام في.
طب ادي لك نوت تكتبه جوه كتاب المدرسه؟ يا مستر اديني نوت اقول لحضرتك. لو لقيت كلمه اسوشيت او لقيت كلمه اكامبري او لقيت كلمه مايكروسكوب، الثلاث كلمات دول القانون بتاعك لامدا ايكوال اتش على ام في. الله، على طول كده، على طول كده. يبقى هو ده القانون. اول ما بشوف ايه الثلاث كلمات دول، اسوشيت، اكامبري، ومايكروسكوب، الكترو مايكروسكوب، وقف الفيديو ساعتها وابتدي سجل الكلمات دي واكتب جنبهم لامدا ايكوال اتش على ام في اهو. طيب تعال نكمل. يعني دي الاجابه يا مستر حضرتك تقصد؟ هنشوف. the speed and the energy of the photon changes. السبيد بتاعت الفوتون كونستنت، الفوتون مش الالكترون. لا كده خلاص انا عرفت الاجابه، يبقى الاجابه سي، يبقى خلاص مظبوطه ما فيهاش كلام. نمبر 5. when the filament is burned out in the cathode ray tube. الفيلمنت burned out. طب هو الفيلمنت ده بيعمل ايه في كاثود راي تيوب؟ الفيلمنت ده اللي بيسخن الكاثود عشان يطلع الكترونز. طب ما فيش الكترونز هتطلع. طب كده معناها ايه؟ تعال نقرا. the light intensity of the fluorescent screen increases. مفيش light intensity. the light intensity of the fluorescent screen decreases. طب لا the fluorescent screen doesn't light. doesn't light. طب نكمل قرايه عشان نتشيك برضه. the electron beam deflect decrease. مستحيل. number 6. physical quantity which is measured in Henry dot ampere. السؤال ده ليه طريقة كده سهلة بس مش هيبقى عندنا وقت ان احنا نديها لكم. طريقة تانية كده بأكواد وأرقام، ولكن هنا تعالى ناخدها واحدة واحدة. هنري دي بقيس بها لا ال لا الام سيلف اندكشن كويفيشنت او الام الميوتوال اندكشن كويفيشنت ملتبلاي دلتا اي. طب ال ودلتا اي في قانون في الاثنين دول؟ طبعا اي ام اف ايكوال نيجاتيف ال دلتا اي اوفر دلتا تي. دول ملتبلاي بعض يبقى اي ام اف دوت دلتا تي ايكوال نيجاتيف ال دلتا اي. هفكر في حاجة تانية بتساوي الاي ام اف. مين؟ اي ام اف ايكوال نيجاتيف ان دلتا فاي ام اوفر دلتا تي. اذا هنا اي ام اف دوت الدلتا تي ايكوال نيجاتيف ان دلتا فاي ام. اي ام اف دوت دلتا تي ايكوال ال دلتا اي. يعني انا ده كده ممكن اقول نيجاتيف ان دلتا فاي ام. يبقى ده بيتقاس بال وده الامبير بالاي. طب والان دي مالهاش يونت، لكن ده بيتقاس بايه؟ ده الماجنتيك فلكس اللي بيتقاس بالويبر. طب هو طالب ايه؟ طالب اليونت ولا الفيزيكال كوانتيتي؟ نركز كده هتلاقي طالب الفيزيكال كوانتيتي. فاي ام اللي اسمها ايه؟ اسمها ماجنتيك فلكس. ادي الاجابه. نمبر 7. هيليوم نيون ليزر لايز ان ذا ريجن اوف. حضرتك بتشوف الهيليوم نيون ليزر ده؟ يا مستر بشوفه. يبقى في الفيزيبل لايت على طول كده. طيب. نمبر 8. which of the following figures represents the absorption spectrum of an element. absorption احنا عارفين شكل الابزوربشن. ده الكونتينوس، ده الابزوربشن، ده اللاين. يبقى على طول سهل قوي. اسئله سريعه تركز فيها كويس جدا. حاجه محتاج تكتبها اوقف الفيديو اكتب على طول جوه كتاب المدرسه. سؤال من ضمن الاسئله برضو الجميله قوي اللي مش عايزين نفكر فيه، جالنا على طول نحل بسرعه. in a wireless receiver circuit، دي اللي هي oscillator circuit، دي resonance circuit. طيب the maximum current passes through the circuit when the frequency of the electromagnetic wave is space the frequency of the circuit. احنا بنستقبل الراديو ويفز بنعملها ريسيفنج بالراديو او بالراديو امتى؟ لما بيكون الكرنت بتاع الفريكونسي بتاع المحطه اللي انت او الستيشن اللي انت حضرتك عايز تستقبلها هو اللي موجود عند حضرتك في الراديو. هو يعني الاثنين نفس الفريكونسي. ايوه. طب الاجابه هتبقى الريشيو هتبقى ايكوال تو. طيب نمبر 10. The graph which represents the relation between the radiation intensity of laser source and the square of the distance covered by the radiation away from the source is. هو احنا عندنا حضرتك قريت السؤال قال لي الراديشن انتنسي مع مين؟ مع الليزر. طب لو جت مع اللايت لا تختلف. الراديشن انتنسي بتاعت الليزر doesn't change. الليزر ده ثابت ما بيتغيرش وبالتالي ثابت. طب انهي جراف اللي بيقول ثابت؟ اهو ادي الجراف اللي بيقول ثابت. طب لو كانت لايت ركز الله يخليك. لو كانت لايت هتعمل ايه حضرتك؟ لا الريليشن على طول الراديشن انتنسيتي بيكون inversely proportional مع الدي سكوير. inversely بس الكلام ده خاص بمين؟ باللايت. يعني مش ده اجابه السؤال. يعني انهي اجابه؟ لو كان لايت هيكون دي الاجابه على طول كده وانت مغمض. طيب تعال نشوف نمبر 11. As the value of the multiplier resistance of a voltmeter increases. لو زودنا المالتيبلاير ريزيستنس بتاعت الفولتميتر. مش عايزك تقعد تفكر في السؤال ده بسهوله جدا تجاوبها. ما تفكرش كتير. هو انت كل ما بتزود المالتيبلاير ريزيستنس الار ام اللي بيحصل؟ قال الرينج بيزيد. يعني الار ام
تقدر تقول كده دايركت بروبورشنال مع الرينج، او الرينج دايركت بروبورشنال مع الار ام عشان تتكتب صح اهي. ده الرينج دايركت بروبورشن. طب كمان خد مني معلومه ثانيه تسجلها عندك في الكتاب، ار ام دايركت بروبورشنال مع الاكيورسي اهو. مع الاكيورسي يعني ايه يا مستر؟ دقه القياس يا ابني، ادي الاكيورسي. طيب جميل جدا. طيب الار ام دايركت بروبورشنال ولا انفرسلي؟ بص بقى الجمله الجامده دي، السنسيتيفيتي مع الار ام انفرسلي على طول وانا مغمض. 3 حاجات تسجلهم ايه هوا اهو، يقوم محطوطين جوه الكتاب. يبقى انا عندي as a value of the multiplier resistance of voltmeter increases total resistance of device decreases. لا طبعا ده increase ونص وثلاث ارباع. انت عرفت منين؟ اصل الار جي متوصله سيريس مع الار ام، فبالتالي المفروض ان هي بتزيد، يبقى دي استحاله. sensitivity of device increases، انت عملت ايه في الار ام؟ انت زودت الار ام، يبقى sensitivity decrease غلط. يبقى الاثنين دول خلاص استبعدناهم. the range of the device to measure the potential difference decreases، الار ام انت زودتها يبقى المفروض الرينج يزيد، ده بيقول لي decrease. شكرا. ايه ده؟ يعني الاجابه دي تعال نشوف كده، the accuracy of the device in measuring the potential difference increases. الاكيورسي بتزيد فعلا، الاكيورسي كل ما الار ام بتزيد كل ما الاكيورسي بتزيد. السؤال بقى سهل قوي، حضرتك كاتب شويه الحاجات الصغيره دي هتفرق كتير جدا معاك يا ابني وانت بتحل. نمبر 12. Which of the following factors controls the rate of electrons emission from a metallic surface when the surface gets exposed to instant photons that have wavelengths less than the critical wavelengths of the metal surface؟ ركز كده وقال لك ايه wavelengths. انت اصلا لما بينزل فوتون على ميتال، حضراتكم حافظين واساتذه لازم يكون الفريكونسي اكبر من الكريتيكال فريكونسي. بس في حاجه اسمها الويف لينس بتاع الانسنت فوتون والكريتيكال ويف لينس. ده انا عامل علامه كده عفوا اتحطت غلط، ده هي هتتعمل بالعكس يا مستر. اشمعنى؟ اصل الفريكونسي مع الويف لينس انفرسلي، فلازم يكون الويف لينس اللي نازل اقل، لو نازل اقل يبقى يطلع الكترون، يبقى فيه الكترون ايميشن. الله، ده بقت سهله. ايوه يا فندم. وبالتالي هو قال لك ايه؟ ده عندي الويف لينس اقل، يبقى يطلع. لا بيطلع، عشان بس ما حدش يقول لي لا مش هيطلع يا مستر. لا بيطلع. طيب حلو جدا. طب انا عندي هنا ايه اللي بيحصل؟ هل الفوتون بيمز فريكونسي ايه؟ بتاع ده فوتون بيمز فريكونسي، ولا الفوتونز انرجي، ولا انتنسي اوف ذا فوتون بيم، ولا اللينير مومنتم اوف ذا فوتون؟ لا طبعا الانتنسي اوف ذا فوتون بيمز. الانتنسي هي اللي بتديني النمبر اوف الكترونز. 13. The opposite diagram represents the energy level of the active medium of the helium-neon laser. When the helium atoms in the energy level E3 metastable energy level collide with unexcited neon atoms, so the neon atoms get excited to the energy level space until the population inversion state is achieved. هو ده بيخبط هنا، تعال نجيبها كده اهي، بيخبط اهي هنا، فالالكترونز يحصل لها excitation. يبقى حصل لها اكسيتيشن منين؟ من E1 راح ل E2 على طول كده وانا مغمض. طب الكوليجن ده ان الاستيك. ان الاستيك يعني ايه ان الاستيك؟ يعني في لوس في الانرجي. خلي بالك ده الهيليوم وده النايم، ده في لوس في الانرجي، هيطلع كده بقى ليزر على طول خالص خالص. ده بنستنى ده يرجع تاني ويطلع فوتون، ويطلع فوتون بالسبونتينوس ايميشن، مش بالستيميوليتد يا ابني، بالسبونتينوس، ويروح على اتوم تانية للنيون. المفروض تبقى هنا الحته دي، اتوم تانية للنيون بتبقى موجوده في الميتا ستيبل ستيت، في الاكسايتد ستيت، فيروح لها الفوتون فترجع فتطلع تو كوهيرنت فوتون. انتوا متخيلين؟ يعني اصلا عشان يتم الاستيميوليتد ايميشن في النيون، لو ما كنتش تعرف بيحصل بالسبونتينوس ايميشن الاول. ايه ده على طول؟ يعني لازم يكون في ستيميوليتد سبونتينوس ايميشن الاول بعدين ستيميوليتد ايميشن. ايوه يا فندم. طب نمبر 14. The back induced electromotive force in the coil of the electric motor X2. الباك احفظها على طول، بيعمل stabilize the speed of the rotation of the coil على طول وانا مغمض، بتعمل stabilize the speed of rotation of the coil. ما تقراش، هي على طول مره واحده. Number 15. When AC current of very high frequency and low effective value low ده الفاليو بتاعته قليله قوي passes through galvanometer device. low effective طيب does not deflect from 0 point scale. اعتقد دي الاجابه. الله، ده كده على طول مره واحده. طب ديفليكت، ما هو ديفليكت منين؟ ده لو افكتيف فاليو. طب ديفليكت تاني؟ طب ديفليكت تالت؟ لا طبعا. 16. When X-rays passes through a strong uniform magnetic field زي X-ray هتنزل. هي الإكس راي تشارجد ولا uncharged بارت ولا uncharged photons؟ لا هي مش بارتكلز اصلا، هي فوتونز. طيب تشارجد ولا uncharged؟ لا uncharged. وبالتالي بتتاثر؟ لا ما بيحصلهاش ديفليكشن. مجرد ان يكون عليها ماجنتيك فيلد ما بيحصلهاش ديفليكشن، وبالتالي don't deflect from their path.
يعني ديفليكت وديفليكت اللي موجوده، مفيش ديفليكشن يا ابني. يبقى السؤال على طول واضح وصريح. اسئله سريعه، اسئله مهمه جدا جدا جدا، وركز. اللي ما اعرفوش بكتبه، اللي ما اعرفوش تاني بكتبه جوه الكتاب. المراجعه دي معموله عشان تبقى حاجه سريعه للحاجات النظر اللي عند حضرتك، لان كتير جدا منكم كطلبه بتقولوا انا بعرف احل مسائل. طب اتفضل حضرتك خد لنا النظر، بس احنا بننساه مثلا. اتفضل النظر اهو. ده بعض منهم طبعا، لان في حاجات كتير حقيقه بس احنا بنلتزم بوقت. When the intensity of monochromatic light beam is doubled، حضرتك زودت الانتنستي. الانتنستي بتأثر في ايه؟ الانتنستي بتأثر لنا في الفوتو كارنت، الانتنستي بتأثر لنا في النمبر اوف الكترونز. الاميشن اوف الكترونز والكاينيتيك انرجي ديبند على الفريكونسي. افتكر الكلمتين دول، الاميشن اوف الكترونز والكاينيتيك انرجي ديبند على الفريكونسي. طيب الفوتو كارنت والنمبر اوف الكترونز ديبند على الانتنستي، وبالتالي energy of the photon gets doubled. خالص مالهاش علاقه. linear momentum of the photons gets doubled، مالهاش علاقه. equivalent mass ماليش دعوه. number of photons gets doubled، لا هي دي الاجابه. number of photons gets doubled. 18. In the opposite figure, if a photon of energy E2 minus E1 passes through the two atoms of the active medium X and Y, then the process which occurs in each of them is. طيب انا هنزل فوتون هنا على ده، هيحصل له ايه؟ هيجي ياخد الانرجي بتاعته ويطلع للاكسايتد ليفل. اذا عمل له ايه؟ لا عمل له ابزوربشن. يبقى عمل له ابزوربشن وانا مغمض. الله، طيب حلو قوي، ده انا كده عرفت الاجابه. ايوه بس قبل ما نقول الاجابه خلينا نحط فوتون هنا. هينزل على فين؟ على الكترون في الاكسايتد ستيت، عشان يرجع هيطلع 2 و2 كوهيرنت بالاستيميوليتد ايميشن. يبقى ده هنا ستيميوليتد. طب ما كده خلاص حضرتك قلت الإجابة. أيوة يا فندم، احنا عرفنا الإجابة من بدري. Number 19. In collegiate tube, the ability of the produced X-rays to penetrate bodies does not depend on wavelength of radiation, energy of the emitted electron from cathode, ولا current intensity of the filament، ولا potential difference that is applied between cathode and anode. مش عايز أجاوبها، أنا عايز أوريك شوية حاجات كده. احنا عندنا حاجتين الحقيقة. عندي حاجة اسمها لامدا لينير، ودي انفيرس بروبورشنال مع الزد اللي هو الاتوميك نمبر اوف تارجت ماتيريال. ده هنا اللامدا لاين، ده الخاصة باللينير او اللاين سبيكترم اوف اكس راي. طيب عندي لامدا بنسميها احنا لامدا مينيمم، ودي انفيرس بروبورشنال مع البوتنشال ديفرنس. طيب الويف لينس هنا، ودي خاصة بالكونتينوس سبيكترم طبعا. الويف لينس هنا ما داخل معانا في الموضوع؟ طبعا داخل. يبقى الاكس راي ديبند عليه، اذا مش دي الاجابه، لان انا عايز داز نوت ديبند. افتكر كويس قوي السؤال واقراه كويس. الانرجي اصلا الانرجي اي ايكوال اتش سي على اللامدا، اذا الويف لينس هيأثر في الانرجي مش معانا. الكرنت انتنسيتي اوف ذا فيلامنت خليها بس معايا على جنب كده. ناخد نمبر دي، ذا بوتنشال ديفرنس ذات از ابلايد بتوين الكاثود والانود. ما هو ده البوتنشال ديفرنس ابلايد، هيأثر في الويف لينس، اذا مش دي. طب الكرنت بتاع الفيلم ملوش علاقه. على طول احفظها، الكرنت انتنسيتي اوف ذا فيلامنت ان كوليجي تيوب ملوش علاقه. Number 20. In laser action, the step that follows the pumping process is the achievement of population inversion. وما تقراش الباقي. بعد pumping على طول population inversion state. 21. From the properties of the photon. الفوتون عنده ايه بقى؟ قال لي its energy depend on its frequency. إجابة صح. can be accelerated، استحالة، هو uncharged particle. its speed depends on its kinetic energy. أصلا السبيد بتاعت الفوتون c ثابتة. deflect due to uncharged الفوتون او uncharged energy، وبالتالي ما doesn't deflect، ما بيحصلوش deflection. Number 22. In collegiate tube, if the potential difference between the terminals of the filament doubled the potential difference, then the wavelength of line spectrum. لا ثواني، هو اللاين ديبند على مين؟ ديبند على الاتوميك نمبر، يعني ملوش علاقة بالبوتنشال ديفرنس. البوتنشال ديفرنس يجيب لك كونتينوس اللي هو اللامدا مينيمم، كونتينوس سبيكتروم، ده البوتنشال ديفرنس. ده خاص بالكونتينوس، افتكر كونتينوس سبيكتروم. طيب جميل. طب انا قلت مين؟ انا قلت يا فندم حضرتك قلت لك هنا انا غيرت البوتنشال ديفرنس، ملوش علاقه باللينير. طيب جميل، يبقى الاجابه doesn't change. 23. The population inversion state in helium neon laser happens to the atoms of. على طول وانت مغمض بتحصل لاني اتومز؟ للنين اونلي. 24.
when the temperature of a p-type semiconductor increase. لو زودت التمبريتشر اللي بيحصل بنكسر بونز، ولو كسرت بونز عدد الالكترون يزيد، يعني concentration. طبعا النمبر may be concentration، هو مش بالظبط بس may be concentration. طب ايه الفرق ما بين كلمة concentration والنمبر؟ الكونسنتريشن باخد النمبر في اريا معينة فبيديني concentration related للدنسيتي شوية، وبالتالي لما بتزيد اللي بيحصل على طول الكونسنتريشن بتاع الفري الكترونز and the concentration falls increases by the same amount. تقدر تقرا الكل. 25 when the frequency of instant light on a metallic surface decreases to the quarter then the work function. الwork function دي depend على التايب اوف ميتال equal اتش نيو سي او اتش سي على اللامدا. لامدا سي اللي هي الكريتيكال ويف لينث، هي ديبند على نوع الميتال. فانت غيرت في مين؟ الفريكونسي اللي نازل مش الكريتيكال، افتكر مش الكريتيكال. يبقى الورك فانكشن اللي بيحصل لها لا خلاص انت عرفت remains unchanged. 26 if the intensity of laser ray at a distance 10 cm away from its source is I, then its intensity at distance 20 cm will be. مش حضرتك بتقول لي الليزر doesn't obey inverse square law؟ طب وكده لو هي في الاول اي يبقى بعد كده ايه؟ اي برضو ما بتتغيرش. 27 in a pure semiconductor crystal if the temperature of the crystal is raised then the product of the concentration of the holes and the free electrons. هل هيحصل له حاجه؟ طبعا بيزيد. طب بيزيد ليه يا فندم؟ حضرتك انا بقول لحضرتك انا زودت التمبريتشر فزودت الكونسنتريشن، فبالتالي البرودكت بتاعهم هيديني ايه؟ بيزود لي الان اي سكوير. طبعا بيزيد. برودكت يعني ملتبلاي يا ولاد. 28 the property which allows using the laser rays in the hologram is. البروبرتي اللي انا بستخدم بيها الليزر في الهولوجرام عشان بتنسوها هي الكوهيرنسي. على طول وانا مغمض كده هي الكوهيرنسي. 29 when a DC electric current of high intensity passes through the coil of the galvanometer then. انت قلت لي حضرتك دي سي هاي انتنسيتي. طبعا هيحصل ايه؟ قال لي الهاي انتنسيتي هنا باثنج الكتريك كارنت ان واير جنريت هيت، هيطلع هيت عاليه جدا. طب ولو طلع هيت هيدامج galvanometer point doesn't deflect. لا ديفليكت. نو تورك. لا في تورك. هاي تمبريتشر جنريتد. ايوه جنريتد that may damage the coil. galvanometer sensitivity increase. ماليش علاقه. Number 30 the emission spectrum of element is formed due to the transition of an electron. emission spectrum of element is formed due to the transition of an electron. مش حضرتك عايز emission spectrum؟ طبعا. يبقى من certain energy level to lower energy level. دايما يوم جاي من فوق نازل ليه تحت على طول يديني emission spectrum. 31 the direction of the current in the coil of the simple electric motor reverses at the moment when. افتكر كويس قوي، انا مش عايزك تقعد تفكر ومش هنقعد نشرح لك، لكن دايما على طول كده في الموتور بيحصل له ايه؟ بيريفرس امتى؟ بيريفرس في اللحظه دي اللي هو بيكون هنا في البوينت دي. طب وهنا التورك في الموتور بيكون بكام؟ قال لي في اللحظه دي التورك بيكون في زيرو على طول وانا مغمض كده. the magnetic torque that is affected the coil vanishes. 32 in Compton phenomena the ratio between the photon energy for its collision with a free electron to its energy after collision. بعد الكوليجن هو اللي بيحصل في الفوتون انرجي بعد الكوليجن بتقل. طب انت حضرتك عايز مين؟ عايز بفور يعني الكبير على افتر، يبقى greater than 1. مش جبت الكبير على الصغير؟ last one the ratio between the lifetime of the atom in the unstable energy level and the lifetime of the atom in the metastable energy level. الميتاستيبل ده بيكون عنده لايف تايم لونج لايف تايم، فانت عايز الريشيو بين اللايف تايم اوف اتوم ان ذا انستيبل انرجي ليفل وواحده تانية عندها ميتاستيبل، فانت خدت حاجه لايف تايم صغير على لايف تايم كبير، ما هو ده ميتاستيبل، وبالتالي الريشيو هتكون ليس ذان 1. فنركز كويس قوي قوي في الاسئله. يا رب نكون افدناكم يا اولاد في بعض الاسئله اللي بتيجي بتنسوها شويه او بعض الاسئله النظري، ان شاء الله تكون مفيده لحضراتكم، وان شاء الله ربنا يكرمنا وبالتوفيق. واهم حاجه تركز وانت بتحل. اشوفكم على خير ان شاء الله وبالتوفيق، وان شاء الله ربنا يكرمنا في السنه القادمه.